كنا خرا. ايه اسامة، ايش دلوقتي؟ مثلي مثلك، وحاسة عاد ما بلشوا اكل. هلا كارس ربما بعت لي invite، انا بدي افل. لما تخلص هاي كليباتك البهلوانية اخوي يقول لي خلص، خلصت، خلص خلص، ما بدي، خلص ما بدي تخلص. كلمتني.